Salut les amis, j'espère que vous allez bien معكم مزنيتي. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله فيديو غادي يكون عنده علاقه بالكتابه، تتم الفيديو اللي كنا شفنا ديك المره كيفاش نكتبوا باراغراف ولا كيفاش نكتبوا اكسبريسو اكريت ولا كيفاش نكتبوا كومونتير. اليوم ان شاء الله غادي كيفاش نتعلموا كيفاش نكتبوا اون لاتر ولا ميل، اون لاتر ولا ان ميل. فهمتوا ولا فهمتوش؟ سواء في الدومين بروفيسيونيل سواء هو نورمالمون في الدومين بروفيسيونيل، في المجال ديال الخدمه وفي لونتربريز خصك تعرف كيفاش دير تكتب ميل. انا حاولت نبسط لك ابسط ما يكون باش تكتب ميل. الا كنتي اول مره تشوف الميل تشوف القناه ديالي، مرحبا بك في القناه ديالي احمد زنيتي. الهدف ديالها تعليمي 100%. كنتي ديجا ابوني تنقول لك مرحبا بك. الناس اللي باقي ما ابونياش تابونا وتفعل الجرس باش يوصلك ديما الجديد. غادي نبداو على بركه الله. هاد لي زانفورماسيون قيدهم نعطيكم السر، حيت بسطت لكم بابسط ما يكون كيفاش دير تكتب ميل، واخا ما يكونش عندك زعما واحد الباجاج ليكسيكال اللي هو كبير في لا لونغ فرونسيز، يمكن تكتبوا تو سامبلومون افيك هاد لي فراز اللي عطيتكم، هاد ديزيكسبرسيون اللي عطيتكم. الوغ قيدوهم وبداو تطبقوهم وان شاء الله ما يكون غير الخير. غادي نبداو على بركه الله. الميل ولا لا لاتر تيتكون من ثلاثه ديال العناصر الاساسيه. الرساله تتكون من ثلاثه العناصر، ولا هذيك الرساله بريديه ولا الرساله الالكترونيه ولا الرساله عاديه تتكون من ثلاثه عناصر. تتكون من المقدمه، من العرض ومن الخاتمه. من المقدمه، العرض والخاتمه. المقدمه وكاين العرض تسميو جسم الرساله، فهمتوا؟ وكاين الخاتمه. الوغ غادي نبداو بيان سور بالمقدمه. العنوان هو اكريغ اون لاتر او بيان ان ميل، كيفاش نكتبوا رساله ولا رساله زعما عاديه ولا رساله الكترونيه. غادي نبداو الدراري او ديبي تيتسمى فورميل دوفيرتور. ديبي هو البدايه. في البدايه الدراري كاين بزاف ديال البدايات، كاين بزاف. تقدر تكتب غير بونجور تدير فاصله، ولا تقدر تكتب هنا سي فو كونيسي با لا بيرسون. فاش ما تكونش تعرف لا بيرسون اللي غادي تصيفط لونت هذيك الميل، هذيك الرساله ولا هذيك الميل، هذيك البيرسون ما تتعرفوش، هذاك الشخص ما تتعرفوش. الوغ تتقول يا اما تكتب مسيو ولا مدام، تتعرفوش مذكر ولا مؤنث. كان مذكر تكتب سيدي، كان مؤنث تكتب سيداتي، تكتب السميه ديالو. واش فهمتوا؟ هنا سي فو كونيزي لا بيرسون. فاش تكون تتعرف هذيك لا بيرسون تكتب له شير مسيو، مثلا شير مسيو زنيتي، شير مسيو براده، شير مسيو علي، فهمتي؟ هنا شير مدام، شير مدام بنيس، شير مدام مثلا زنيتي، شير مدام على حسب الكنيه ديالهم، فهمتوا؟ الوغ الا ما كنتيش تتعرفوا تكتب غير مسيو ولا مدام، كنتي تتعرفوا تكتب له شير مسيو ولا شير مدام. وبيان سور في الاول تكتب بونجور قبل منهم، فهمتوا؟ هذا او ديبي فورمول دوفيرتور. الوغ عقلوا هنا قلنا بور لو ديبي. غادي ندوزو الدراري لو كور دو لا لاتر. لو كور هو جسم الرساله. لو كور دو لا لاتر انا اختاريت لكم بزاف ديال المحاور على حسب ليش باغي تصيفط انت الرساله، على حسب ليش باغي تصيفط الرساله غادي تلقى جمله ان شاء الله باذن الله. هنا دي فراز تيب، دي فراز تيب زعما جمل يمكن تطبقهم اوتوماتيكمون، تشدهم وتطبقهم. هنا الدراري الا كان هذيك الرساله فديك انت كتبتي المقدمه دخلتي للارض، الا بغيتي تكتب vous avez reçu quelque chose. الا ديجا مثلا شي واحد صيفط لك شي ميل وبغيتي تكتب له ميل بانك راه وصلك هذيك الحاجه، بغيتي تجاوبوا على الجواب بانك راه وصلك هذيك الحاجه. مثلا انا صيفط لك ميل، مثلا انا صيفط لك ميل كتبت لك فيه، صيفط لك مثلا فيه تصاور ديال شي خدمه، انت بغيتي تجاوبني بان راه وصلوك هذاك الميل هذاك، شنو تتجي؟ تقدر تقول لي كتبتي بونجور مسيو ولا بونجور على حسب شنو تكتب لي جي بيان ريسيو فوتر ميل دو، وتكتب لي لا دات ديالها مثلا دو 15 مارس، جي بيان ريسيو لقد توصلت، زعما توصلت جيدا بهذاك الميل ديالك، فهمتوا؟ ولا تكتب اون ريبونس ا فوتر ميل دو 13 ماي، فهمتوا؟ اون ريبونس زعما جوابا على الميل اللي صيفطتي نتايا. هنا vous avez reçu quelque chose، صيفط لك شي واحد quelque chose بغيتي تجاوبوا عليه، تتجاوب هاد لي فراز. غير هاد جوج بارك عليكم. الوغ الدراري اللي خدامين وتيوحلوا في لي زيميل، انا نعطيكم لي زيكزامبل خدموا بهم. هنا الدراري vous écrivez à la suite d'une conversation téléphonique d'une réunion. هنا تتكتب واحد الميل عنده علاقه باش بواحد كونفرساسيون، بواحد كنتي ديجا مثلا واحد لو كليون هضرتي معاه باغ تيليفون، ياك هضرتي معاه ودازت واحد كونفرساسيون تيليفونيك وبغيتي تصيفط له ميل، قال لك مثلا صيفط لي دوفي ديال شي حاجه، بغيتي تصيفط له داك الميل. الوغ هنا خصك تجاوبو شي جواب بانك راه ديجا هضرتي معاه باش يعرفك انت هو اللي دويتي معاه في التليفون. ولا كان اجتماع مثلا درتو اجتماع في الخدمه، تصيفط واحد الميل مثلا للاعضاء اللي في الخدمه، عنده مثلا واحد كونط روندو مثلا على داك الريونيون اللي درتو، غيكون عنده علاقه بديك الريونيون، تكتبها هنا. مثلا الا كانت كونفرساسيون تليفونيك شنو تكتب له سويت ا نوتر كونفرساسيون تليفونيك سو ماتان، زعما تتم هذاك الحوار اللي داز في التليفون بيني وبينك هذا الصباح. ولا هنا سويت ا لا ريونيون كي ا يو ليو ايير،
هنا تتم هذيك الاجتماع غينيون هو الاجتماع اللي كان البارح. واش فهمتوا ولا فهمتوش؟ عقلوا على هاد لي زانفورماسيون. الوغ الا بغيتي تكتب الدراري فوزافي روسي كيلكو شوز تكتب هادو، الا كنتي تكتب سويت اون كونفرساسيون ولا سويت دون رينيون تكتب هادو. الوغ عقلوا هنا الدراري فو دوموندي ا كيلكان دو فير كيلكو شوز، بغيتي تطلب من شي واحد يدير شي حاجه، بغيتي تصيفط ماشي شي كوليغ معاك في لونتربريز، بغيتي تصيفط له ميل باش يدير شي حاجه، الوغ تكتب له بحال هكا، تكتب له نوفو بري دو بيان فولوار، نوفو بري دو بيان فولوار، وتكتب شنو بغيتي يدير. واش فهمتوا ولا فهمتوش؟ مثلا nouveau prix de bien vouloir de m'envoyer مثلا لي ماكيت مثلا ديال شي حاجه على حساب شنو غيصيفط لك وصافي. المهم ما جاتش بالي شنو غادي يصيفط. فهمتوا؟ nouveau prix de bien vouloir. واش فهمتوا؟ عقلوا ليها. نكملوا هنا. الا بغيتي تصيفط ميل الدراري في لو كور دو لا ليتر، بغيتي تصيفط ميل البديه ديالو مثلا شي واحد مثلا بغيتي تصيفط هذاك الميل ومعاه شي حاجه، بغيتي تصيفط مثلا فيه شي فيشي مثلا بغيتي تصيفط فيه سي في، ولا بغيتي تصيفط فيه مثلا شي موديل ولا شي ماكيت ولا شي حاجه، الوغ شنو غادي تكتب معاه باش هذاك القارئ ديال هذاك الميل يعرف بانك راه مصيفط شي حاجه في هذاك الميل. تكتب له فولي تروفي سي جوان، فولي تروفي سي جوان مثلا لو سي في، مثلا فولي تروفي سي جوان لا ليتر دو موتيفاسيون اي لو سي في، مثلا الرساله ديال الخدمه وداك الشيء ولو سي في. ولا تكتب له فو تروفوري سي جوانت مون سي في اي ما ليتر دو موتيفاسيون. فهمتوا؟ هذا اللي بغيتي تكتب مثلا شي، ولكن راه كاين بزاف. مثلا تقدر تقول له فو تروفي سي جوانت مثلا لو لوغو اكس، اللوغو مثلا ديال شي انتربريز اكس، على حسب انت شنو بغيتي تصيفط له اكزاكتومون. غادي نكملوا الدراري. هنا اتيري لاتونسيون دو لوتر بيرسون ولا لوتر انتربريز. هنا بغيتي تاتيري لاتونسيون، كاتب لو ميل بغيتي تاتيري لاتونسيون. هادو هما لي فراز اللي تستعملوا. مثلا تقول له nous avons le plaisir de vous rappeler que، nous avons le plaisir de vous rappeler que. مثلا شي واحد مثلا بين شي انتربريز بغيتي تصيفط لها مثلا ميل مثلا بان راه عندكم اجتماع غدا، مثلا تقول له nous avons le plaisir de vous rappeler que demain on a une réunion، مثلا عندنا اجتماع. فهمتوا ولا فهمتوش؟ هنا ولا تقول له je tiens à vous signaler que، je tiens à vous signaler que. فهمتوا ولا فهمتوش؟ الوغ عقلوا تستعملوا nous avons le plaisir de vous rappeler que ولا je tiens à vous signaler que. هنا الا بغيتي vous refusez de faire quelque chose، هنا باش ترفض شي حاجه ما ديرهاش، الوغ تقولها بالادب. مثلا تقول له c'est avec regret que je vous informe، c'est avec regret que je vous informe que on n'a pas مثلا on n'a pas la possibilité de faire ça، مثلا de faire شي حاجه قالوا لك ديرها ما عندناش الامكانيه ان نديروها. تقول له c'est avec regret que je vous informe que on n'a pas la possibilité مثلا de réaliser ce projet، ما عندناش الامكانيات باش نصوبوا هذا المشروع هذا. فهمتي؟ زعما بنادم تنعلموكم اننا ما عندناش امكانيه ان نخدموا في هذا البروجي هذا. فهمتوا؟ الوغ كاينين دي ميثود كيفاش نستعملوهم. هنا الدراري بقى لنا هنا قلنا لو كور دو لا لتر، وهنا قلنا البديه. هنا بقى لنا لا فان دو لا لتر. في لا فان دو لا لتر ديما تستعملوا لا فورمول دو بوليتيز، تستعملوا واحد الصيغه ديال الاحترام الدراري. الصيغه ديال الاحترام عقلوا غير على هذه الجمله بقاو تعاودوها ديما. تقولوا جو فو بري دو كروار مدام مسيو ليكسبريسيون دو مي سنتيمون لي ميور. الوغ عقلوا عليها je veux prie de croire madame monsieur l'expression de mes sentiments les meilleurs. وتتربط من تحت منها وتكتب كورديالمون تحياتي. واش فهمتوا ولا فهمتوش؟ الوغ عقلوا الدراري هذا هو كيفاش دير تكتب ميل بكل بساطه. حاولت نبسط لكم الماكسيموم بوسيبل. انا في الخدمه هادو هما لي زيكسبريسيون اللي تنستعملوهم على حساب لا سيتياسيون ولا على حساب هذيك لا لتر اللي بغيتي تصيفطها ولا داك الميل اللي بغيتي تصيفطو. سا ديبون دو كوا عنده علاقه بماذا. فهمتوني ولا فهمتوش؟ الا كان عنده علاقه انك تتجاوب شي واحد على شي حاجه راه تستعمل هذوك لي زيكسبريسيون. كان عنده علاقه اون سويت دون كونفرساسيون على سويت دون كونفرساسيون تليفونيك ولا غينيون ولا شي لعبه تكتب له هذوك لي فراز. كان عنده علاقه بغيتي دوموندي ولا بغيتي تطلب من شي واحد يدير شي حاجه تكتب له دي فراز. بغيتي تاتيري لاتونسيون ديال واحد لا بيرسون ولا لونتربريز كاينين دي فراز. بغيتي تريفوزي كلكو شوز كاين واحد لا فورمول دو بوليتيس تستعملها باش تريفوزي. كاين الدراري الا بغيتي انفويي كلكو شوز تقول مثلا فو تروفري سي جوان. فهمتوا ولا فولي تروفي سي جوان على حسب شنو بغيتي تقول. اي على فان تستعملوا واحد الفورمول دو بوليتيس يكون شويه فيه ديال الاحترام. تقول جو فو بري دو كروار مدام مسيو l'expression de mes sentiments les meilleurs. et à la fin تكتب كورديالمون.
فهمتوا ولا فهمتوش؟ تحياتي كان معكم عماد الزنيتي، الى امل اللقاء بكم في فيديوهات جايه، تنقول لكم السلام عليكم.